ورزقا واسعا وعملا متقبلا ويقينا صادقا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيعا لقلوبنا ونورا لأبصارنا وذهابا لهمومنا وهمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اغفر لحينا ولميتنا اللهم اغفر لحينا ولميتنا. رب اغفر لوالدينا كما ربيانا صغارا. اللهم إنا نسألك عيشة هنية